وكاين حاجه واحده اخرى انا حنبدا اون انتروداكسيون هكذا نبدا اون انتروداكسيون بالك كاين عباد يقولوا لي واش راكي تهضري نعرفوه لازم نبدا باون انتروداكسيون وعلاه باسكو كاين عباد معنا بالك L1 ولا ميم M2 ولا جامي يخدموا على لي ريزو موبيل هنا نعطوا لهم لا شانس باش يدوا لي نوسيون دو باز الوغ بسم الله شوفوا لو بلان تاعنا كيفاش راح يكون كوم سوي نبداو من الاول بالاركيتكتور 2G 3G شوفوا هاد المره نديرو 2G 3G اون اوتر فوا ان شاء الله نديرو لا 4G ولا MS هكذا خير باسكو ما فيناش الوقت كاين بزاف لي زانفورماسيون نبداو بالاركيتكتور 2G 3G ليكول فلو بون SMS فلو و لي انترفاس و لي بروتوكول دو سينياليزاسيون بون كاين عفايس زدتهم ماهمش هنا في لو بلان و اون باراليل نهضروا بزاف على عفايس كيما لا كاليتي دو سيرفيس اكسيتيرا ما درتهمش هنا في لو بلان الوغ نبداو بالاركيتكتور استناو نشوف بالك عندكم دي كيستيون ولا اصبروا نروح نشوف زوم واش كاين واش كاين يتقطع الصوت يعطيك الصحه اكزاكت ستيب باي ستيب وين رانا نسمعوا وي MS ساعات تروح راهي تروح ما كوش تسمعوا فيا بون قولوا لي ولا كنت تسمعوا بي ماذا بينا نو دوكا بيان رانا نسمعوا ماتنو راهي مليحه داكوغ نبداو نديرو اون انتروداكسيون بدا كيتقطع لا كونيكسيون جو بونس لا غالب سي دزاير اون بليس انا راني بلا 3G ما عنديش لا DSL شوفوا عندنا la téléphonie mobile هي le secteur le plus dynamique, le plus rentable et le plus هو اللي يتحرك بزاف par rapport les autres secteurs. هاد le secteur جاز par plusieurs grandes étapes ou là plusieurs générations. هما بداو بلا première génération. هادي la génération elle est obsolète ما نهضروش عليها. Après جازو la deuxième génération اللي هي GSM la 2G. هادي la génération permet de transmettre la voix. Après, elle a apparu une autre technologie, il y a la GPRS. La GPRS permet de transmettre les données. Ou après, l'UMTS, il y a la 3G. Elle permet de transmettre la voix et les données. Elle permet de fournir des services multimédia et des vidéos d'excellente qualité. Après, جات la 4G اللي هي LTE نحن نهضروا عليها une autre fois ان شاء الله هذه elle offre une expérience internet plus rapide et plus fluide d'accord هذه هي l'introduction ديالنا دونك نروحوا نشوفوا l'architecture في l'architecture 2G 3G bon c'est presque la même chose donc انا نوري لكم برك هنايا هذه la partie radio parce que le réseau ديالنا réseau mobile مقسم في la 2G et la 3G deux parties. La première partie, il y a la partie radio. La deuxième partie, il y a la partie corps. D'accord. نبداو في la partie radio. La partie radio, شوفوا معايا. عندنا الأولاني هو MS في la 2G. هاي la GSM هاي من الفوق. تشوفوا GSM من الخط هذاك الأولاني سي GSM. ومن تحت UMTS. MS وشنو هو؟ هو موبيل ستيشن هو l'équipement هو الموبيل واش فيه الام او اللي هو ليكيبمون موبيل تليفون بلا لابوس هذا الام او معرف بلي ام ام اي تعرفوه لي ام اي قولوا لي استنى نشوفوا هنايا واش راكم تكتبوا كاليتي دو سون راهي اشتي تري بيان داكور منين دا كتقطع لا خلاص داكور الوغ هذا تليفون بيه بلا بوس واسمو ام اس كي نحكموا تليفون وحده يسموه ام او معرف بلي ام او هذا نيميرو اونيك في العالم كل تليفون عنده لي ام او ديالو وفي لا سيم وكاين لا سيم باش معرفه بلي مزيان هذا ليدونتيتي تاع لا سيم لي كلي authentification ومعرفه ثاني بلا ما سي اس دي ان سي كوا لا ما سي اس دي ان هو النيميرو تاعك كي تشي لا بلس 06 70 48 اكسيتيرا فهمتوني لحد الان اتون بور لو ديبي نشوفوا لا كنت تفهموا فوالا هذاك هو لي مزي ياسمين سي تو بو اوتوريز لي مي
autoriser الميكرو غير ليا باش كي نكونوا دي كيستيون انا نقرا لي ميساج ونقول لك عليهم بلا داكور رايان يا با بروبليم اتون اصبر هو بارتيسيبون رايان وراهي رايان رايان je te trouve pas رايان d'accord رايان كيفاش ندير قولوا لي permettre d'enregistrer permettre à démarrer la vidéo ندير لك هكذا رايان demande هكا normalement c'est bon رايان attends شوف les messages رايان رايان وشنو كيفاه ماشي معرفه نخدم انا بزاف قولوا لي كيفاش le micro برك d'accord le micro برك صبري le micro برك activé réunion attends رايان وراكي هنايا رايان راكي من تحت رايان هايلك d'accord le micro هنا activé normalement c'est bon رايان oui c'est bon صحيتي ياك الصحة اصبروا دقيقة نشوف عندي لي ميساج انا كي نشوف لي ميساج نحب نفهم اوكي خلاص نعاودو نولو لا بريزونطاسيون تاعنا قلنا هذا هو الامس فهمناه قلنا هو تليفون ولا بوس ابخي نجوزو لا بي تي اس في لا بارتي راديو عندنا لا بي تي اس في لا 2 جي ليكيفالون تاعها في لا 3 جي سي نود بي هاكو تشوفوا الخط بون سي كوا لا بي تي اس c'est un ensemble d'émetteurs récepteurs هما لي TRX هادوما مريليين à des antennes واش يديروا تشوفوا كي تكون تمشوا برا تشوفوا عفايس كيما في صابلات تشوفوا في des antennes هادوك هما لي BTS واش يديروا لي BTS يكونتروليو la liaison radio avec le AMS دونك نتايا تيلي ان ابوني كي حاب يدخل للريزو يدخل la BTS هي تكونترولي هذيك لا ليزون راديو وتجيري تاني لي فريكونس تاكتيفي ديزاكتيفي لي كانون راديو دير لي اوبيراسيون دو شيفرمون مولتيبليكساج اي تو دونك هنايا بين الام اس ولا بي تي اس كاين الانترفاس راديو بون الانترفاس راديو هو الانترفاس ماشي فيزيك شغل في الهواء كاين هذوك تي دي ام اف دي ام تعرفوهم هذيك الاف دي ام شغل ان شاك في لا فريكونس تعطولها ان سول يوتيليزاتور وما جات تي دي ام تتقسم على 8 تايم سلو كل يوتيليزاتور يعطولو ان تايم سلو ومن بعد سي دي ام تاع لي كود وكاين تاني ابخي دوك نشوفوا لي انترفاس داكوغ انا نهضر لكم هكذا برك قلنا لا بي تي اس واش دير رايان جوسك لا سافا Coucou. C'est bon. What happened? Nous avons supprimé la limite de minutes pour changer. J'adore. Ça va? Attends. دقيقة. Oui, في الفيزيك لا يخدموا. بوت اوكي ça va. عاودي لي تفتحي الميكرو. عاودي تفعلي الميكرو. mais bon oui très bien bon لا طفالك صبروا هكا يروح كاع الوقت وراه الميكرو هذا وراه الميكرو رايان هاكي اكتيفي حبشي تاكتيف هاد المصيبه بون معليش اكتيفي سي بون رايان هكذا وي هيا خلاص نكملوا باش ما نضيعوش بزاف الوقت الوغ ابري قلنا لا بي تي اس قلنا واش دير كونترولي لي ليان فيزيك اي تو داكوغ ابري كاين لا بي اس سي وشنو هي لا بي اس سي هي تكونترولي بليزيور بي تي اس اي بليزيور سيلول او ميم طون دونك كم بزاف لي لا بي تي اس هي تجيري بليزيور بي تي اس او ميم طون هيدا هذا لا بارتي راديو دركا ما هضرتش عليها بيان جو سي ابري نعاودو نهضروا كاين لي انترفاس كاين بين لا بي تي اس ولا بي اس سي كاين الانترفاس ابيس
وفي لا 3G راكو تشوفوا ياك اي و بي وبين لا بي اس سي والام اس سي الانترفاس بين الار ان سي والاس جي اس ان انتر اي يو بي اس دقيقه دوك نروحوا بالعقل هنا دوكا واش نهضروا لا بارتي كور هي لو بلوز امبورطون فيها عندنا سي كو هي لا بارتي اللي فيها بلوز لي باز دو دوني ولي كوميوتاتور عندنا الام اس سي الام اس سي هو ليكيبمون كلي ولا هو ليكيبمون انتيليجون في الريزو بارتي كور واش يدير هذا il permet la commutation le routage d'accord شوفوا الام اس سي هو سي كوم ان سيرفور دو سينياليزاسيون وشنو هي لا سينياليزاسيون حاجه بزاف مهمه لازم تعرفوها لا سينياليزاسيون دونك انت كي تسيي تعيط لواحد راك تفورمي النيميرو ديالو تسيي تعيط له انت ما تشوفش واش راه يصرا من اللور انت كتشوف كي تعيط له حكمتو مي ديغيغ سا كاين ان اينورم ايشانج دو ميساج دو سينياليزاسيون بين les nœuds هادو MSC, SMSC, etc. كاين les messages de signalisation. C'est MSC هو اللي يجيري les messages de signalisation. Donc واش يدير le MSC هو يجيري les appels et gérer tout ce qui est lié à l'identité des abonnés, l'enregistrement de la localisation, l'interconnexion, le routage des appels, et consulter les bases de données béchidib le profil des abonnés, et consulter le hier béchichouf après je fous les call flow gérer la mobilité اللي هي الهاندوفر وهو le premier interface بين l'interface radio ou la partie CS parce que voilà في la partie core هاد l'architecture 3G bon ما قلناش la BSC l'équivalent تاعها في la 3G c'est le RNC هكذا و BTS node B في la partie core عندنا ال MSC عندنا في la 3G مقسمة en 3 parties la partie CS اللي هي MSC GMSC la gateway تاع ال MSC c'est واش قلنا هو les messages de signalisation etc وعندنا la partie PS اللي هي ال SGSN و GGSN CS c'est quoi la voix les services en temps réel. Par contre, le PS, c'est les services pour la connexion. D'ailleurs, écoutez, il faut l'architecture, toujours Internet. D'accord. On a le MSC, qui gère les messages de signalisation. Les messages de signalisation, les messages les échangés entre les équipements. Les nœuds. هنا باسكو علاه كي نعيطوا باش تجوز لابيل بين البي تي اس زعما نقولوا من الام اس سي كونسلتي الاشالير الاو هادو كامل دي ميساج دو سينياليزاسيون هنا ما نشوفوهمش يتنداروا سينو كون ما يتنداروش لابيل تاعنا ما تجوزش سي لو باك واش يصرا من اللور اللي هنا ما نشوفوهش دونك الام اس سي هو يجيري هادو لي ميساج دو سينياليزاسيون كونسلتي لي باز دو دوني فهمتوني باغ كونطخ لو ترافيك منين يجوز في الميديا جيت واي نقدروا نقولوا بلي الام اس سي مقسم اون دو بارتي مقسم ام اس سي سيرفر اللي جيري لا سينياليزاسيون او لا ميديا جيت واي اللي جوز لو ترافيك فهمتوني لحد الان رايا نعاود نرجع لك ليكران هذاك لو سون الصبر بس هذا لانه ايكيبمون فيزيك bien sûr des armoires فهمتوني دوك كنت تدخل جوجل باغ اكزومبل تشوف اصبروا دقيقه نعاود نرجع الرايان باش تقول لي كيسيون تاعكم اون باراليل رايان وي قولي لي لهاد الان سي بون شوفي معاهم لا سي بون داكور فهموا الام اس سي بون دوك هذا الو ياسمين الصون ما كاش رايان
وي قالوا لك جي ام اس سي وش يدير؟ دوك نلحقوا ليه دوك. انا في بالعقل انا في الام اس سي. سي بون. قالوا لك اسك تقدر تحكي لنا على الانتركونيكسيون بين 2 جي 3 جي وال 4 جي وكيفاش تصرا؟ بيان سور. اصبروا برك مازلنا غير مازال بزاف عفايس. داكور. وي هيا صح. يا داكور. هذا هو واش قلنا في الام اس سي. راكو تشوفوا لي زانترفاس هادوك الانترفاس اف الانترفاس سي دي هادوك من بعد نزيدو نشوفوهم في لي ابري. قلنا جي ام اس سي سي كوا؟ سي الام اس سي هذيك لا جيتوي تاع الام اس سي. دونك باغ اكزومبل دوكا انايا انا اوتون كو اوبيراتور ناخذو موبيليست باغ اكزومبل يحب يدير الانتركونيكسيون تاعو مع نوتر اوبيراتور ولا هذه لا جيتوي شغل تخرج لك دوطخ ريزو. فهمتوني؟ سي لا جيتوي تخرجك لدوطخ ريزو كي تحب تخرج. قالوا لك سي كوا لا ريلاسيون انتر ام اس سي و لي ريلي؟ لا كيسيون اسمعي شوفي ريان نكملوا الاركيتكتور صح ومن بعد كاع لي كيسيون تاعها نريبونديو عليهم اون بعد. داكور صح داكور خلاص. يا دوكا واش عندنا الاش بون جي ام اس قلنا c'est assurer une interface avec le réseau externe à commutation sur le réseau externe يديك le réseau externe. وعندنا هذه la partie CS. واش عندنا la partie PS. نروحو ديريكتومون لا بارتي بي اس. لا بارتي بي اس واش فيها؟ بون قلنا لي ميديا جيتواي يديروا لك شوفي لو ام اس سي يجيري لي ميساج دو سينياليزاسيون. لي هادو لي ميساج دو سينياليزاسيون من لي ميساج اللي يخلوا لابيل يجوزوا هادوما يجوزوا كي كونسلتي الام اس سي الاشالير ولا كونسلتي الاي ار. هادو هما لي ميساج دو سينياليزاسيون دوك تشوفوهم ابري في ليكول فلو. واش عندنا قلنا لا ميديا جيتواي هي تعلوي لي ريسورس لي تايم سلو باغ اكزومبل لي ميك باش تجوز لو ترافيك شغل تكريي ان تونيل entre la source et la destination trafic. واش عندنا في لا بارتي بي اس لو اس جي اس ان. هذا يجري لي ام اس الام اس في البي اس يسموهم يو او هكذا. يجري في تعرفوا سي كوا روتين ان سي اون زون شغل عنده اس جي اس ان اون زون شغل كيما دي سي انسومبل دو سيلول هكا في البي اس يسموه لا زون دو لوكاليزاسيون ار ا روتين اريا. وياشميني لي باكي هذا الاس جي اس والجي جي اس ان. Le GGSN, c'est la passerelle d'interconnexion بين le réseau paquet mobile, UMTS ou là, et l'autre réseau. Je dis que le réseau IP, par exemple, باش تكونيكتي انترنت تجوز للجي جي اس ان. جي جي اس ان واش يدير؟ يعطيك لادريس اي بي تاعك. ابري نشوف في ليكول فلو سي اكزاكتومون تفهموا كلش هادو في ليكول فلو. شغل هكا نهضر لكم en général c'est quoi. Après في l'école flou تفهموا exactement وشنو شغل لا جي جي اس ان يعطيك une adresse IP باش تخرج الانترنت شغل ياشميني لي باكي من اس جي اس ان الانترنت ولا لدوطخ ريزو ومن الانترنت ولا هذوك لي ريزو اي بي يبعثهم الاس جي اس ان تاع لابوني. فهمتوا شغل يطلع من الاس جي اس ان شغل الانترفاس بين الريزو اي بي والاس جي اس ان كي يكونوا يجوا من الاس جي اس ان يخرج الانترنت يخرجهم واللي ميساج كي يحبوا يدخلوا باغ اكزومبل هو اللي يدخلهم يبعثهم الاس جي اس ان اللي تابع ليه هذاك لابوني. فهمتوا رايان؟ وي تري بيان. داكور. درك نعاودو هذه قلنا لا بارتي سي اس هي الام اس سي جي ام اس سي. اس جي اس ان جي جي اس ان هي لا بارتي بي اس. كاينين زيليمون اون كومون كيف تابعين لا بارتي هذه ولا بارتي الاخرى بي اس اي سي اس شغل يتكونسلتيو هما لي باز دو دوني. وي ياسمين قال لك واحد لا تقدري تعاودي اس جي اس ان. اس جي اس ان عاودو لي با سوسي. قلنا الاس جي اس ان هو يجيري لي زابوني في اون زون. لهاد لا زون في البي اس يسموها ار 1 روتين اريا هكذا. واش يدير؟ ياشميني لي باكي في لو ريزو موبيل. فهمتوا؟ وي ياشميني لي باكي شو هكذا. ابخي قلت لكم في ليكول فلو هاد نعطي لكم رؤوس كيما يقولوا دي جينيراليتي على زيكيبمون. قال لك سينياليزاسيون. وي
هو شوفوا الاس جي اس ان هو ليكيفالون تاع الام اس سي. الام اس سي في السي اس والاس جي اس ان في البي اس. فهمتوني؟ وي داكور. يا داكور. شوفوا ابخي قلت لكم في ليكول فلو تفهموا كلش اكزاكتومون وشنو. الوغ قلنا لي زيليمون اللي كيف اللي هما لي باز دو دوني كيما الاو اي ار اش ال ار في ال ار اكسيتيرا. بون في ال ار تبع الام اس سي والاس ام اس سي والاس ام اس سي اللي هو لو سونتر دو ميساج. دوك تفهموا. الوغ نبداو بالاش ال ار. وشنو هو الاش ال ار؟ الاش ال ار لا ديفينيسيون المعروفه تاعو كامل سي اون باز دو دوني ستاتيك كي كونتيان لي انفورماسيون دي زابوني. دوكا باغ اكزومبل هنايا ان ريزو اوبيراتور ناخذ موبيليس اكزومبل عنده اش ال ار. بون ما يقدر يكون 10 يقدر يكون زوج يقدر يكون 3 على حسب لوبيراتور. يقدر هنا يكون عندنا 5 لي اش ال ار موبيليس جيزي يكون عندهم زوج ولا سا ديبون لو ريزو. الوغ هو قلنا اون باز دو دوني الا كانوا عندنا 5 زعما باغ اكزومبل لي دوني تلقاهم في الاش ال ار هذا والاش ال ار الاخر كاع كيف. فهمتوني؟ برك واحد يكون ماستر والاخرين يكونوا سليف كي يطيح واحد الاخرين يرفدوا روحهم ياخذوا الخدمه ديالو. فهمتوني؟ الوغ قلنا هو اون باز دو دوني اللي فيها لي زانفورماسيون تاع لي زابوني. باغ اكزومبل واش فيها هذه؟ فيها لي نزي لا سي اس تي ان لي دروا تاع لابوني واش باغ اكزومبل واش عنده يكونيكتي سي اس ولا بي اس لو ديرني نيميرو تاع الفي ال ار شغل لا ديرنيير لوكاليزاسيون ديالو باش كي يجي ابل ولا يجي اس ام اس تعرف وين راهو. ماشي اشاك فوا شغل يديبلاصا الفي ال ار يدير ما ميزاجور الاش ال ار. فهمتوا؟ باش اس جي اس ان كي يحب يكونسلتي ما يروحش الفي ال ار يروح الاس جي اس ان. ابخي واش كاين تاني؟ لو ستاتيو تاع لابوني. كاين لي سيرفيس اللي عنده الدغوا ليهم باغ اكزومبل اللي عنده دي سيرفيس ادير فيهم ولا كاش حاجه نصيبوهم في الاش ال ار. شكون فيه لو بروفيل تاع لابوني. واش فيه تاني؟ فيه لا كلي دو اوثنتيفيكاسيون اكسيتيرا. دونك هنا اش ال ار سي كوا؟ فيزيك تاعو شنو هو؟ سي كيكون فيزيك كيكون ماشي فيرتواليزي. نهضروا عليه هكا اش ال ار. اش ال ار هو دي زارموار هكذا فيهم دي كارت لي راك هادوك ومقسم en réalité مقسم على دو بارتي. لا بارتي اف او فرونت اند ولا بارتي باك اند اللي هي لا بارتي باز دو دوني. الفرونت اند وشنو هو لا بارتي اللي ترسوفي لي ميساج دو سينياليزاسيون من عند الام اس سي من عند اس جي اس ان من عند لي نو الاخرين ترسوفي هذوك لي ميساج دو سينياليزاسيون. واش دير فهنايا واش كاين لاندكساسيون. دونك باغ اكزومبل نحكموا ريان ولا هشام ولا ياسمين. انايا راني تي اف او راني ماندكسيا باش كي يجي يقول لك اعطيني والله لا ديرنيير لوكاليزاسيون تاع ياسمين. الاف او يكابتي هذيك لا ريكيت راح يشوف الاندكساسيون تاعي وين راني اما باك اند اما باز دو دوني راني فيه يروح ليا ديريكتومون يجيب تسمى الاش ال ار كونتنت اللي جايري لي لا سينياليزاسيون اي لا بارتي باز دو دوني. فهمتوها ريان؟ نقولوا لي شرح. قالوا لك يكون فيرتواليزي. بون سا ديبون لوبيراتور. كاين باغ اكزومبل نقولوا هنا عندنا في موبيليس بون نقولوا باغ اكزومبل راهو ماشي فيرتواليزي تروح عند جيزي تلقاها فيرتواليزي ولا عندنا ماهوش فيرتواليزي نخمو فيرتواليزي. سا ديبون لوبيراتور على حسب لوبيراتور وين راهو واصل في لا تكنولوجي ديالو. فهمتوني؟ قالوا لك الا تقدري تعاودي لابارتي الاخرى برك الصوت كان يتقطع شويه. اوكي داكور. قلنا الاش ال ار اللي هو اش ال ار اللي قلنا سي اون باز دو دوني ستاتيك كي كونتيان لي انفورماسيون دي زابوني فيها لي مزيد ام اس اس دي ان لا كلي لو سيرفيس لي سيرفيس اللي راهو تاع لابوني فيه بليزيور شوز على لابوني بروفيل تاعو هكذا فيه لو بروفيل لا كلي d'authentification اكسيتيرا. هذا الاش ال ار الفيزيك تاعو سي كوا مقسم اون دو بارتي. مقسم لا بارتي اف او اللي هي فرونت اند اللي ترسوفي لي ميساج دو سينياليزاسيون تبعد فيها لاندكساسيون تاع لابوني وين راه اكزاكتومون يكونسلتي لا باز دو دوني باش يشوف اكزاكتومون باش يجيب لو بروفيل تاعو. تسمى لو بروفيل تاعو راهو في لي باز دو دوني. فهمتوا؟ تسمى مقسم على زوج بارتي اف او وبارتي بي او.
back-end et front-end. Back-end اللي هي la base de données, الاف او هي البارتي اللي تريسيفي لي ميساج اللي بعتهم الام اس سي والاس جي اس ان اكسيتيرا. فهمتوا؟ وي صافا سي بون صح. دركا نروحوا الفي ال ار. هذا الفي ال ار يكون تابع الام اس سي. علاش؟ هي الفي ال ار سي اون باز دو دوني ديناميك. واش معناتها ديناميك؟ اشاك فوا بون شغل كل ما يتبدل. علاش ديناميك؟ باسكو لابوني راهو يتحرك يمشي. هذا هو البرانسيب تاع الريزو موبيل، سي تاسيوري لو سيرفيس تاع الهضره en même temps que l'abonné راهو يمشي. هكذا الهضره بلي تاسيوري لي سيرفيس اون جينيرال لي سيرفيس و l'abonné سماها سي بور سا موبيل. فهمتوا؟ الوغ الفي ال ار هي سي اون باز دو دوني ديناميك فيها تبع دي زون. كاين دي زون فيها الموبيل لو ستاتيو تاع تليفون، فيها ليمزي، فيها تعطي التيمزي تومبورير. فهمتوني؟ كاين تعطي ثاني مثلا ابخي نشوفوا هادو كامل في ليكول فلو تفهموهم. عندك ان ام اس سي يكون ريليي ان سول في ال ار، بصح الفي ال ار يكون ريليي ا بليزيور ام اس سي. واش معناتها؟ عندنا في ال ار نقولوا الجي اكزامبل ولا في ال ار اكس يكون مريلي الام اس سي 1 2 3 باغ اكزامبل، بصح هذاك الام اس سي يكون تبع في ال ار واحد. هكذا شغل ام اس سي ريلي ان سول في ال ار و في ال ار ريلي ا بليزيور ام اس سي. نورمالمون هذه فهمتوها؟ وي قالوا لك الهضره تاع 3 جي سي اس ولا بي اس. 3 جي شوفوا دوك نفهمكم. لا 2 جي فيها غير لا فوا سي اس. دوك اصلا كاين هنايا ان كريون ولا اصلا بالي كاين دقيقه وراه برك اصبروا. شوفوا هنا هادي بون هادي هكذا راكو تشوفوا هادي راكو تشوفوا هكذا هادي سي 2 جي داكور، وهادي كامل سي 3 جي. واش حب يقول؟ معناتها هادي لا بارتي هادي سي فوا، ما لا 2 جي فيها لا فوا، ولا 3 جي واش فيها لا فوا، فيها سي اس اي بي اس. معناتها 2 جي فيها سي اس هكذا نقدروا نقولوا، ولا 3 جي فيها سي اس اللي هي هذه، وهذه هي البي اس. وعلاش في لا 3 جي تقدروا تهضروا تقدروا تكونيكتيو، بصح في لا 2 جي تقدروا غير تهضروا ما تقدروش تكونيكتيو. صح ولا لا؟ سي بون؟ وي سي بون هذاك صح. الله يسلمك. الوغ وين كنا حابسين في الفي ال ار. قلنا الفي ال ار هو اون باز دو دوني ديناميك. هذه هي شغل فيها البروفيل تومبورارمون. قسمه راهو في هذيك لازون. انا راني نمشي لحقت القسنطينه في هذاك الفي ال ار تاع قسنطينه. الفي ال ار يروح يجيب البروفيل تاعي من الاشالير، يكونسلتي الاشالير منا في هذه الانترفاس. هاكو تشوفوا واش راني نرسم هنا. يجيب البروفيل تاعي اون فوا نخرج من قسنطينه البروفيل تاعي يروح. فهمتوني؟ قسمه راني في هذيك لازون. سي بون؟ الوغ هذا هو الفي ال ار. بون قلنا نهضروا هكا برك باش تفهموا. ابخي ان شاء الله في ليكول فلو تزيدوا تفهموا. عندنا لو يير. هاوليك لو يير. هذا لو يير سي اون باز دو دوني اللي فيها لي ام اي تاع لي موبيل باغ اكزومبل. هنا موبيلي زعما سوا ديزون موبيلي ولا جيزي ولا اريد ولا اورانج ولا اسفه، عندهم لو يير فيه لي ام اي تاع لي زيكيبمون. دونك هنا وشنو علاش تكونسلتا هاد لا باز دو دوني؟ تكونسلتا باش تشوفوا هذا التيرمينال هاد لابوني اسكو ما راهو ماشي لابوني التليفون، باسكو هذه فيها لي ام اي تسمى تاع تليفونات لا باز دو دوني تاع ليكيبمون موبيل. اسكو هذا التليفون ماشي مسروق، ماشي بلاك ليستي، ماشي داير ديكلاراسيون دو بيرت. فهمتوا؟ وي داكور. وكاين une autre base de données اللي هي l'AUC. هذه l'AUC هذه c'est une base de données فيها les clés تاع les abonnés pour باش تاutentifier les demandes de service et les chiffrements de communication. donc تشوفوا في les call flow par exemple كي تحب يجي un service ولا par exemple باش نديروا l'authentification c'est quoi ça chargement. ok alors هنايا واش نديروا نكونسلتيو l'AUC. هادو هما دي باز دو دوني نتكونسلتيو باش
قبل ما دير لابيل ديالك تشوفوا الا راكم اوتوريزي باش يجيب لو بروفيل تاعك واش من بلاصه راك اكسيتيرا باش تجوزوا لك لابيل تاعك. وكاين هذا اللي هو الاس ام اس سي. وشنو هو الاس ام اس سي؟ الاس ام اس سي هو ان ايكيبمون ولا هكا ان نو اللي هو ان سيرفور هكذا ياسوري لا جيستيون و لو ترانسفير دي اس ام اس. واش معناتها هاد الهضره؟ دركا انت كي تبعت اس ام اس راكو تسمعوا فيا؟ وي تري بيان. دوكا انت باغ اكزومبل تبعت اس ام اس، الاس ام اس تاعك يجوز على الاس ام اس. ابخي ني دايرت لكم اس ام اس لو تزيدوا تفهموا مليح. تسمى دوكا انا باغ اكزومبل بعت اس ام اس، الاس ام اس تاعي يجوز الاس ام اس. كاين دي بارامتر يتفيريفياو اسكو هاد الاس ام اس ما فيش ديمو، ما لازمش يجوزوا في الغيزو، شغل بزاف عفايس. ابخي تشوفوا في ليكول فلو تسمى تعرفوا برك بلي هذا كيما الام اس يجيري لي زابيل، اس ام اس يجيري لي اس ام اس. وهنا باغ اكزومبل نعطيكم ان اكزومبل. دوكا انايا بعت ميساج لغايان، هنا ما جاش رايان راهي مطفيه تليفونها، الاس ام اس تاعي تستوكا في الاس ام اس اون فوا ونقعد كاين زعما نقولوا شاك 30 سكوند ولا سا ديبون لو ريزو لوبيراتور شحال نكونفيغوري لا دوري تاعو. كاين دي ميساج يتبعتوا اليرت اس سي اسمو، يتبعت الاشالير باش يقولوا غير رايان تشعل التليفون تاعها قولي باش انا نبعث لها نعاود نفوروردي لها الاس ام اس ديالي. اون فوا يتبعت سي بون يتفاصا من تما. فهمتوها هذه؟ وي رايان وي شوفي دي كيستيون. قالوا لك وي ما كاش دي كيستيون. داكور قولي لهم اسكو راني نكسبليكي مليح ولا راني رابيد ولا كيفاش باش نعرف. قالوا لك بيان. داكور دونك هذه هي الاركيتكتور. راكو تشوفوا لي زانترفاس هادو هما. كاين تاني اون واسمها كاين ان اوتر ايكيبمون نهضروا عليه هو الايان. بون سي ان سيرفور. الايان سي انتيليجنت نيتورك، هما ان انسومبل دو سيرفور دابليكاسيون اللي فيهم لي بروغرام و لي دوني دو سيرفيس. لوبجيكتيف تاعو سي دو فاسيليتي باش دوك ان اوبيراتور يحب يدير انتروداكسيون ولا يموديفي ان سيرفيس باغ اكزومبل يو اس اس دي. Les services à valeur ajoutée, par exemple, نعطو exemple USSD ولا يدي تندارو في les réseaux intelligents. تعرفوا c'est quoi le USSD؟ USSD اللي هو واسمو كي par exemple تحب تكونسلتي شحال عندك الكوتا تاعك ولا شحال عندك لي زونيتي، هذاك ديروا دي ميساج USSD. ولا تحب تشوف لي انفورماسيون ولا لي زوفر اللي كاينين في هذاك لوبيراتور، هذاك هو الUSSD. الوغ قلنا هنايا يتندارو في les réseaux intelligents. هنا واش يدير؟ يريدويزي les délais ou les coûts. فهمتوا؟ يفاسيليتي l'introduction des services à valeur ajoutée par exemple يتنداروا في الايان. لحد الان هضرنا كلش. كاين بي سي ار اف تلقاوه في جينيرالمون زعما نقولوا في الاركيتكتور تاع لا كاجيني ان شاء الله اون اوتر فوا نديروها. هذا البي سي ار اف اللي يشوف لك شحال عندك الكوتا، شحال عندك لا بالانس تاعك، شحال عندك الكوتا باش تكونيكتي سور انترنت. ابري تزيدوا تشوفوا في ليكول ان شاء الله. بور لاركيتكتور وي قالوا لك تتفيريفي لا ديستيناسيون تاعها قبل ما تبعثها. كال ديستيناسيون؟ ما فهمت لا كيستيون. شكون هذه اللي تفيريفي؟ قال لك اسكي يفيريفي قبل ما يبعث. واش يبعث؟ جو با كومبري، فهمنيني مليح باش نقدر. اس ام اس. قال لك اس ام اس. بيان سور تفيريفيا كلش يتفيريفيا. قلت لكم تشوفوا ابري كلش في ليكول فلو، راني دايرت لكم ليكول فلو تشوفوا واش يفيريفي واش لازم كاع يتفيريفيا. هنا درنا اون جينيراليتي باش تعرفوا. نعاودوا ام اس هو تليفون بلس ايكيبمون موبيل. لا بي تي اس هما لي زونتين هذوك لي ريسيفي لو سينيال. La BSC gérer plusieurs BTS en même temps. Le MSC هو اللي gérer les messages de signalisation ou le trafic ينجاز في la media gateway. Le MSC قلنا هو اللي gérer les appels وباش يجوز l'appel par exemple يconsulter les bases de données. La GMSC هو la gateway تاع ال MSC باش تخرج le réseau، تخرج la voix الهضره تاعك d'autres réseaux par exemple تحب تعيط للجيزي ولا par exemple تجوز من GMSC من la gateway. هو une fonctionnalité تلقاها في ال MSC. واش عندنا هذه في لابارتي كور. في لابارتي بي اس قلنا الاس جي اس ان هو اللي جيري ولا اللي هو اللي جيري لي زابوني في اون زون ويبعث لي ميساج في الريزو. باغ كونطخ الجي جي اس ان يحب يعطيك تحب تخرج الانترنت ولا لو ريزو اي بي يعطي لك اون ادريس اي بي ويخرجك. وعندنا لي باز دو دوني قلنا ان شالير فيها كاع لي زابوني كاع البروفيل تاعهم مقسمه على لا بارتي اف او وعلى لا بارتي
base de données. Même EIR ou AUC مقسم en deux parties. كامل les bases de données مقسمين هكا. Partie FE, partie base de données. Parce que la base de données ما تريسيفيش les messages de signalisation. فيها غير تستوكي غير les données. فهمتوني؟ تستوكي les données ou le SMSC اللي يجيري les SMS. Jusque-là, c'est bon. Ou le RNC, c'est l'équivalent à la BSC ou le Node B, c'est l'équivalent à la BTS. C'est bon? Oui, très bien.